السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم عليكم وينعاد عليكم إن شاء الله بالصحة والعافية آمين. سؤال متكرر بنواجهه بكل رمضان لكل حامل بتتواجه معنا نتيجة كيف تأخذ الأدوية تاعيتها أثناء رمضان المبارك، خاصة إنه الوقت بيكون كتير قصير ما بين الإفطار لوقت السحور، وكمان الوجبات بتكون جدا قليلة، الوقت كمان بيكون ضيق لإلها. عادة بنفضل إذا لم يكن هناك في أي سبب لعدم الصوم إنها تأخذ الأدوية طبيعية محتاجيتها، إذا لم يكن هناك سبب طبي يمنع صومها، لكن إذا كان ما في أي سبب طبي يمنع الصوم فبإمكانها تأخذ الأدوية تاعيتها من وقت الإفطار لوقت الإمساك، خاصة الأدوية للضغط، للسكر، للغدة الدرقية، لفقر الدم، لتكرار إسقاطات. طبعا لا تتوقف عن أخذ الأنسولين، الإبر، أدوية المثبتات، وهكذا تستمر من وقت الإفطار إلى وقت السحور. وبعدين كمان ما رح ننسى موضوع الفيتامينات والكالسيوم والمكملات الغذائية المفروض أنها تتاخذ في أثناء الإفطار. مع تمنياتنا لكم بالصحة والعافية، رمضان كريم إن شاء الله.